محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السيد والي الجهة الشرقية عام العمالة والجهاد، السيد رئيس المجلس العلمي المحلي، السادة ممثلو الهيئة القضائية، السيد رئيس جامعة محمد الأول، السادة رؤساء المصالح الأمنية، السادة رؤساء المصالح الخارجية، السادة المنتخبون، السادة النواب الإقليميين والجهة الشرقية، السادة العمداء والنواب ورؤساء المصالح، السادة أعضاء المجلس الإداري للأكاديمية، السادة ممثلو الهيئات السياسية والنقابية والمجتمع المدني وجمعيات آباء وأبناء التلاميذ، السيدات والسادة الممثلين وسائل الإعلام الوطنية والجهوية، تلاميذنا وتلاميذنا الأعزاء، حضرات السيدات والسادة. إن تتويجنا اليوم للموسم الدراسي 2011-2012 يأتي في سياق مسلسل عمل دؤوب ومتواصل لربط حركة الإصلاح التربوي بالأفق المتجدد لتوليد المبادرات والمقاربات في بلد ينمو ويتجدد بخطى ثابتة، إذ يكتسي النهوض بالمدرسة المغربية أهمية استراتيجية وينم عن وعي عميق بأحد المفاصل الحيوية لتسريع وتيرة التنمية وضمان استمراريتها، وعن إرادة قوية لاستنهاض أواصر العلاقة بين المدرسة والمجتمع واستعادة ذلك الارتباط العضوي بين الطرفين، باعتبارهما يشكلان بنيتين متكاملتين في النسيج المجتمعي، ولا يمكن لأحدهما أن ينمو ويتطور بمعزل عن الآخر. لذلك فإن استحضار هذه العلاقة يندرج في إطار ورش محوري واستراتيجي ينبغي أن تتنادى له كل مؤسسات ومكونات وأطياف المجتمع بشكل تضامني في أفق جعل المدرسة في صلب انشغالات الأسرة والمجتمع، من خلال ذلك التفاعل المتنامي بين مختلف مكونات المجتمع المغربي من قطاعات حكومية وأحزاب سياسية وهيئات ومنظمات اجتماعية ونسيج جمعوي للرفع من وتيرة التعبئة حول المدرسة المغربية باعتبارها المعبر الحاسم نحو بلوغ المرام والغايات المستهدفة في اتجاه تحقيق التنمية الشاملة واستكمال بناء المشروع المجتمعي المغربي القائم على مرتكزات الديمقراطية والحداثة والانفتاح والتسامح والوحدة والاستقرار. هذا المشروع الذي لن يستقيم له بناء إلا بتأهيل الإنسان الذي يبنيه، وإنه لمن جميل الصدف وأسعدها حضرات السادة والسيدات أن يأتي تتويجنا لهذا الموسم الدراسي في خضم الاحتفالات التي يعيشها الشعب المغربي قاطبة بمناسبة الذكرى 13 لترفع صاحب الجلالة المنصور بالله الملك محمد السادس عرش أسلافه الميامين، مما يكسب فقرات حفلنا هذا رمزية وطنية قوية من خلال جعل ما حققناه من نتائج شكلا من أشكال الاحتفال بهذه المناسبة الغالية. فاسمحوا لي حضرات السيدات والسادة أن أعبر في البدء عن اعتزازي باسمي الخاص ونيابة عن زملاء السادة النواب الإقليميين وكافة أسرة التربية والتعليم في الجهة الشرقية بترأس السيد والي الجهة الشرقية عالي عمالة وجد أمجاد لفقرات هذا الحفل، وأن أغتنم المناسبة للإعراب بسيادته عن خالص التشكرات وصادق الاعتراف عما يسديه من دعم ومساندة لنهوض قطاع التربية والتكوين بربوع هذه الجهة من تراب الوطن العزيز الذي نفتئ صاحب الجلالة أيده الله ونصره يسبغ عليها من وافر حبه وموصول عنايته من خلال زياراته الميمونة المتتالية التي تشهد في كل مرة إعطاء الانطلاقة لمشاريع تنموية واجتماعية وازنة على يديه الكريمتين. السيد الوالي، حضرات السيدات والسادة، يشرفني ونحن نحتفل اليوم بمناسبة اختتام الموسم الدراسي أن أشير إلى بعض المعالم الكبرى لمنجزات قطاع التربية الوطنية على صعيد الجهة الشرقية خلال الموسم المنقضي، حيث شهدت النسبة الصافية من تدرس أطفال 6 سنوات تقدما مضطردا
وتم تطوير ظاهرة الهدر المدرسي بشكل مشجع للسدع مواصلة الجهود، وواصلت الأكاديمية اهتمامها بالجانب الاجتماعي للمتعلمين من خلال تحسين درجة الاستفادة من الإطعام المدرسي وتكليف حملة تشجيع التمرس والارتقاء بكل جوانب المرتبطة بالجودة. هذا وقد تم تتويج المرسي بنتائج امتحانات البكالوريا التي بلغ مجموع المترشحين لها 29,960 بين التعليم العمومي والتعليم الخصوصي والأحرار. بلغ عدد الناجحين منهم في التعليم العمومي 10,735 بنسبة نجاح هي 64.65%، فيما بلغ عددهم في التعليم الخصوصي 273 بنسبة 78.45%، بينما بلغ عدد الناجحين من الأحرار 1,440 بنسبة 26.57%، وبلغ عدد الحاصلين منهم على ميزة 3,892 بنسبة 31.25%، مما يشكل مؤشرا بالغا على طريق الارتقاء بالجودة التي تشكل الرهان الأساسي الذي تعمل بلادنا اليوم على كسبه في مختلف المجالات. ومن جهة أخرى فقد بلغ مجموع المترشحين للامتحان الجهوي الموحد لشهادة الصف الإعدادي 28,176 مترشحا ومترشحة، نجح منهم 17,684 أي بنسبة تقدر ب 62.76%. أما بالنسبة للامتحان لشهادة الدروس الابتدائية فقد بلغ عدد المترشحين 31,578، نجح منهم 28,489 مما يشكل نسبة تصل إلى 90.22%. كما تم تحقيق حجة نوعية جديدة في مجال محاربة الأمية والتربية غير النظامية، حيث تم تسجيل حوالي 64,000 مستفيد ومستفيدة من برامج محاربة الأمية، وحوالي 3,500 مستفيد ومستفيدة من برامج التربية غير النظامية عبر تراب الجهة الشرقية. تم إدماج حوالي 35% منهم في التعليم النظامي، وباقي مسائل الإدماج معمول بها في مجال التربية غير النظامية. مما يسعينا تنويها خاصا بالمجهودات التي يبذلها المجتمع المدني ومختلف القطاعات الحكومية ومصالح المحاربة الأمية والتربية غير النظامية للنيابات وكل المتدخلين في هذا الصدد. السيد الوالي، حضرات السيدات والسادة تلامذتنا وتلاميذنا المتوجين، تلك هي بعض العناوين المميزة للموسم دراسي نختتمه اليوم ونتوج أطواره جميع الاحتفاء. فشكرا لكم السيد الوالي على تشريفكم هذا الحفل التربوي وعلى العناية التي نفتئتم تولونها للناشئة من خلال المساهمة القيمة للولاية في مكافأة وتشجيع التلاميذ المتفوقين. وشكرا لكم السيد رئيس المجلس العلمي، وشكرا للسادة العمال ولزملاء السادة النواب الإقليميين، وشكرا لكم حضرات السادة والسيدات وأنتم تشاطروننا ببهجة هذه اللحظات، وشكرا للمجالس من جهة ولكل الفاعلين والمتدخلين في قطاع التربية الوطنية عبر تراب الجهة الشرقية من مؤسسات وسلطات في مختلف المستويات وهيئات نقابية وسياسية ومكونات من المجتمع المدني وجمعيات الآباء وأولياء التلاميذ ومنتخبين ومحسنين على الحس التشاركي المثمر الذي ترشح به أعمالهم. وشكرا لأسرة التعليم بمختلف هيئاتها وفي مختلف مواقعها على انخراطها المتواصل في دينامية إصلاح منظومة التربوية. شكرا لكم أيتها السيدات والسادة ممثلي الصحافة الوطنية والجهوية على مواكبتكم الدؤوبة لملفات وقضايا الشأن التربوي والجهة. شكرا لكل من ساهم في تنظيم هذه التظاهرة التربوية وإعداد فقراتها، وللجميع منا خالص الشكر وفائق العرفان. ولئن كانت هذه اللحظات حضرات السيدات والسادة تمنحنا فرصة للاحتفاء في طاف موسم دراسي حافل بالبذل والعطاء والوقوف ابتهاجا امام ثماره ومحاصيله الباعثة على الامل والتفاؤل والارتياح، وتمنحنا موعدا للفرح والتتويج، فانها تمثل مناسبة نغتنمها لرفع التحية والتقدير والعرفان لثلة من اطر التربية الوطنية الذين حصل لهم شرف انهاء مهامهم التربوية بعزة ويقظة ضمير، والتعبير لهم عن معاني التقدير والتبجيل اعترافا بالجميل وحسن الصنيع. ولعلك اغتنام مثل هذا الحديث خير فرصة لترسيخ تقدير مثل هذا
وتوطين النطاق المعنوي للاحتفاء بقيم